كيفك ابني؟ منيح؟ ما خبروك انه عمر الشريف بس كان صغير بيشبهك؟ تعيش وتاخذ عمره. ربنا يخليك. انت بتشبهه. في ناس بتقول لي كده من ورا شعراته. لا لا لا، تكوين وجهه. عمر الشريف انا صغير وهو صغير. ايه هو وصغير كان هيك. شفت ابدا. قعدت تتريق علي. انت مش شايف ولا فيلم لإله وهو صغير؟ شفت؟ ايه سبحان الله. هلا كل واحد عنده جان. ثانية ريح. هو صغير. ريح انت. ها؟ لا كمان متضايقة؟ إيه لا sorry بس شو حاسة؟ يعني مش عارفة اسمها ايه، كأني في حاجة بلغم؟ شوية. هاي البلغم. okay. ايه أول شيء تنلفظ الماء بدنا نبتسم وبدنا نعليهم، إذا لا ما بتزبط الآ، الآ ما بتعود تزبط. okay. مي ما تشدي لو صوت صدر. بدك تلفظي مي لك قد فتحت الآ. ايه هالقد. اذا لا بصير بتخش. كمان مرة. مي. وين الابتسامة؟ لأنه ما في ابتسامة، عملت هيك مي تتجي الرنة. كمان مرة. مي. عم تغني كله من زلاعيمك. okay نرجع منعيد. أحسن. وهاي هلا بدي ريحك بتقلبي على صوت مستعار. مابيل تفضلي بالدور. انت مش اليوم، انت الجمعة. انا مش السبت او شيء. السبت، السبت، لانه عندنا شغل معه. بلشي ملي معروف. مي. كلكم رح تمرقوا بس كل واحد بدوره. direct تفتحي تمك. لا سكرتي الأ. كمان مرة. لا مش بالعرض الفتحة كلها، انه مش بس بالعرض، كمان في علو. مش بالعرض، بالطول. معلي ليك بنتي، ما بتزبط ولا ممكن تزبط إذا مش شاقلة هول. بدنا نشقلهم. يلا شقلتهم دخلكم، ما شفت شيء أنا. okay يلا. هلا اجيت. T'as compris؟ وهي كمان. فرد فتحة وفرد شقلة. لا مي ما بعود بفلش تمي. يلا مي إي. قلبي. ما ها ها مي غير طريق. هلا ليكي شو بدي منك، توقفي هون انتو عم ترقصي بتعطيني الهولة. ايه انتو عم ترقصي، ايه انتو عم ترقصي، بس مش هالرقص القوي، بس شوي شوي تتنسي تصير بتطبق فتحة التم على الرقص، بصير بتفكر باثنين، مش بضلها واقفة على فرد جهة. يلا يلا لا ضحك ما في، ضحك ما في، بدك تجربي. لا مش تعملي لي هزازه، لا ايه بدك تعملي مثل ما بتعملي ton show، ايدك لفوق ايدك لتحت، تعملي هيك تعملي هيك. ايه بعملها. ايه لكن كمان مرة بس please ضحك ما بدي. يلا برافو، continue continue. يلا ما تطلعي فيه. خدي نفس، continue. Très bien، كمان وحده. لانه اذا منا معوده بتصير تهلك، بتصير بتهلك انت عم تعملي التابلو. مي زيت اللون هو ذاته. مي لأنه إذا ما شقلتي تمك كيف بدك تغني فوق؟ يلا. عم تنزلي الآ. شفتي شو صار؟ ها. Tu as fermé le premier A. كمان مرة. قولوا لي شو صار هلا؟ الرنة يلي موجودة فوق بلشت تظهر. ليه؟ ليه؟ لأنه أول مرة ما زبطت معها، سكرت تمها. تاني مرة عرضت تمها، طلتها للرنة. تتشوفي قد ايه بدكم تفكروا. يعني هي اول شيء لازم تستفيد، بعدين بتصير دغري. Bien sûr bien sûr، بعدين وين بتصيري ما احلاكي. بضل صلي تزبط ال position تبع تمي وركزي. اكيد. الله معك بنتي، الله معك. طيب عمر الشريف تفضل. عمر الشريف. حلو. تحت الميكروفون. رح تتعذب شوي بس بالنهاية كتير حلوة. لا أو من المي رجعت لورا شديتها. شوي. بعدين ما تشقلها شديتها. Okay. كمان مرة. مي اثنين مي. مي okay كده تمام. Okay good، بس رجع نكزي لورا كرمالي. يلا. حلو. لا أكثر. okay. اطلعوا. عمهلك تكمشت بالنوتة. بدي أخبركم شغلة، هلا قد ايه طلع؟ ما طلع إلا عري. لأنه ليه؟ لأنه basse baryton. بس مهم. مهم. اسم الله عن جد صوت مهم. عريض هلا عم بيبين. خبروني شو صار هلا؟ لا سكرت تمه كليا. ما حدا صابه. رنت. يلا. لا لا مش فوق، تحت. لا هالقد رح طبقها وسكرها كمان مرة. هيدا دق الجرس؟ إيه. شو حلو صوتك. ديخ ديخ. شباب روحوا كلكم بس تمرق له هال exercice، خلص الله معكم. الله يعافيكم.